السلام عليكم الشباب. غادي نطرقوا في هذا الجزء الاول هذا بالنسبة لواحد الشباب اللي كانوا تكلموا معايا على مسالة كيفاش كنزلوا واحد ال pieu ولا واحد ال poteau اللي هو مايل، كيفاش كن implanter وكيفاش كنخدموه théoriquement، عاد باش نشوفوا التطبيق ولا نشوفوا كما نقولوا حنا ال pratique sur terrain ان شاء الله بحول الله. هذا الجزء الاول لان غادي يكون الفيديو طويل. حاول ما امكن الشباب تتبع مزيان وتستوعب هادشي اللي غادي نعطيك هنا، لان الاغلبية ديال هادشي اللي غادي تشوفوا ما كاينش في السوشيال ميديا واخا تقلب عليه، ما كاينش في اليوتيوب واخا تقلب عليه، لان هادشي كيبان لي انا بحثت عليه وقلبت عليه ما لقيتش بزاف لانه الدراري متطرقين ليه. انا غنعطيك ان شاء الله الخلاصه، نحاول ما امكن اننا minimiser ونقص ولا نلخص باش يكون داك الشيء سريع. و en même temps ما فهمتي شي حاجة وقف، pauser، وبحث مع راسك، تتقلب ورجع. وما تنساش ت subscribe في ال channel وت commenter ودير j'aime باش يوصلك ان شاء الله هذا الشيء ويوصل ان شاء الله واحد اخر للشباب. شباب، كما قلنا حنا في la topographie عندنا مثلا هاد ال pieu كيكونوا déjà عاطينا de l'X Y théorique و Z. بالنسبة les projets déjà غتلقى ضروري عندك X و Y ديال هاد ال point هذا. نفترض ان هاد ال point سميتو A. ال point الثاني اما يكون هنا مثلا اللي هو مثلا واحد ال pieu حتى هو. هاد les pieux هادو راه كيتخدموا في les travaux maritimes، في ال cas ديالنا، الحالة ديالنا في travaux maritimes، وكاين كيتخدموا في les bâtiments وكيتخدموا في les zones inondables ولا كيتخدموا في الويدان واي حاجة اللي ربما قنطرة عندها كدوز في شي بلاصة اللي هي كتكون باش يوصلوا لل terrain dur، باش تكون la force باش يتهز ديك ال bâtiment وتكون خدامه على واحد الارض اللي هي صحيحه. كيداروا هاد les pieux هادو، غالبا كيداروا les pieux verticalité في les pieux verticaux في les bâtiments. وبالنسبة لهادو inclinés راه كيداروا غالبا في les quais ولا كيداروا في les travaux maritimes. المهم هاد ال cas هادي راه في ال travaux maritimes، في ال pont، في ال port. غادي نشوفوا كيفاش كن installer يوه حنا théoriquement. Donc قلنا عندنا A X Y، هذا تا هو عندنا مثلا B عنده ال X Y ديالو. ال méthode اللي كنخدموها الشباب اللي كنا تكلمنا عليها بالنسبة اللي هي reference line. Reference line هي كنخدموا بها في كل شيء، اي حاجة عند الاستقامة ولا linéaire كنخدموا بها reference line. بالنسبة لل cercle ولا شي حاجة راه هي كاينه في les applications ديال les total stations، راه كاينه حتى هي، كاينه ال cloutoïde ولا ال cercle، راه هي كتدخل مثلا ال X Y ديال هادي، X Y، X Y، وكتدخل ال rayon، وحتى هي نفس ال méthode باش كتعطيك les points اللي في ال cercle. المهم هذه غير كمعلومه على السريع. الشباب، قلنا reference line. Reference line باش نخدموا حنا déjà عندنا ال pieu، déjà كيعطوك la pente ديال ال pieu شحال فيه، 1 sur 4. مثلا عندنا هذا 1 sur 4، اللي عندنا 1 sur 4 الشباب كتمشي 1 horizontal وكتطلع 4 vertical. باش تكونوا مفهومين غنمسحوا هادشي. باش كنقولوا كتمشي 1 متر 1 وكتطلع 4 بالنسبة لل pente ديال هذا ولا l'inclinaison ديال هاد les pieux هذا. هنا شباب حنا عندنا هاد l'état هادي، غادي نمشيو نعطيو ارقام باش نسهلوا عليكم الشباب اللي ما عمرو تحت له انه يخدم هاد الخدمة باش تسهل عليه في الخدمه. حنا نفترض حنا عندنا هذا هو ال zéro، هذا TN terrain naturel. عندنا حنا ال zéro، حطينا ال point الاول implanter يناه terrain zéro، ال Z ديالو اللي هي zéro مثلا. نمسحوا هذا الشيء باش ما zéro. ال Z اللي viser نا حنا هنا مثلا نقولوا خدينا هنا، حنا مازال عندنا ال pieu مثلا فيه 40 متر، مثلا نقولوا فيه 40، داخل هو واحد 10، داخل 10 متر مثلا، وباقي فيه داخل 10 هكا وباقي فيه مثلا 30، الطول ديالو 30. حنا viser نا عند 20، Z هنا viser نا عند 20. Donc الشباب viser نا عند 20، automatiquement ولا عندنا pente ديال 1 sur 4، viser نا عند 20، شحال غادي نلقاو الشباب هنا؟ من viser نا عند 20 نقسموها على 4 باش تعطينا، شحال غتعطينا؟ غتعطينا 4 ونص je pense، على ما اظن. داير اللي يحسبوا راه غادي يشوفوا شحال هذا. 20 قسم 4 تعطيك 5، donc خصنا نلقاو 5، ياك؟ كنمشيو بمترو كنطلعوا ب4، طلعنا بسميتو يعني 5 متر يعني. Donc هنا عندنا خصها تكون في هاد 20 هادي يعني عندنا 5 متر وهنا عندنا 20. بالنسبة la pente ديال les pieux هنايا، بالنسبة la pente ديال ال verticale، الاغلبية حنا في la pente ديال l'autoroute ولا الطريق ولا اي حاجة. كنمشيو par rapport l'horizontale. عقل على هذه الملاحظة وعقل على هذه المعلومة مزيان. كنمشيو par rapport l'horizontale. بالنسبة les pieux inclinés ما كنمشيوش l'horizontale، كنمشيو l'angle incliné ولا كنمشيو la pente inclinée، كنمشيو مع ال vertical. 1 sur 4، قلنا ال 1 sur 4 هي هذه. donc هنا هذه هي la pente اللي قلنا ولا l'angle، كنمشيو مع l'horizontale مع ال vertical باش كنحسبوا هاد l'angle هادي. في ال terrain مثلا في l'autoroute كتحسب هاد la pente هادي مع l'horizontale، وهادي اللي هي ال delta H وهادي D. كدير la pente ديالك راه معروفة عندنا حنا، delta H sur D، راه عارفين الشباب. donc هنا كنحسبوا حنا هاد A باش كنحسبوا ال inclinaison ديال les pieux، inclinaison ديال pieu A باش كنحسبوها راه الشباب عارفين، اللي هي ال arc tangente A est égal. غنمسحوا هذا الشيء باش نعرفوه هنا، نكتبوا مزيان. A est égal اللي هي l'angle، هي ال arc tangente ديال اش شباب؟ arc tangente ديال D sur delta H، ياك شباب؟ هنا بالنسبة لي حنا ال arc tangente ديال 1 sur 4 اللي هي 1 sur 4، arc tangente ديال 1 sur 4، تحيدوا هادشي، A est égal ال arc tangente ديال 1 sur 4 غادي تعطيك واحد 14.04 degrés. هادي théoriquement. حنا مثلا لقينا 20 هنا par rapport لهذا. نفترض حنا ما لقيناش 20، نفترض حنا لقينا مثلا شحال خصنا؟ لقينا هنا ما لقيناش 4.5، نفترض هنا ما لقيناش 4.5 باش تعرفوا كيفاش كنخدموا، ما لقيناش 5. هذا théoriquement خصنا نلقاو 5، حنا لقينا مثلا 4.5، 4.5 مثلا. راه كنزرب الشباب، اي سؤال طرحتوه في ال commentaire غنجاوبوا عليه. لقينا 4.5، مني لقينا 4.5، 4.5 غنضربوها في 4، 4 في 4 16، 4 في 5 18، يعني خصنا نلقاو 18 par rapport 1 sur 4، 1 sur 4، يعني خصنا نلقاو 18. يعني مني فيزينا حنا لقينا ال Z 20، donc حنا ال pieu هنا خص يكون مثلا هنا 2 متر فرق، 2 متر ديال الفرق، يعني ال pieu ديالنا خص يكون، ال pieu normalement خص يكون هكا. هذا هو، خاص يكون هكا تقريبا، خاص يكون هكا. donc شحال كاين فرق؟ 50 سنتيم، يعني 50 سنتيم، 50 سنتيم. ال pieu خصو يرجع هكا باش يولي عندنا في position ديالو مزيان. بالنسبة لل pieu، ال pieu راه كيكون طويل. انت بالنسبة l'appareil باش تخدم بها راه ضروري خصك عندك réflecteur-less ولا تكون déjà ملصق كما تكلمنا عليها قبل، ديك ال prism tape ولا ديك الكارت اللي كتلصق بحال ال prisme tape، تلصقها في شي بلاصة تما وتخدم عليها تفيزي. المهم اصلا هاد الخدمة هادي راه كتخدم ضروري خصك تكون عندك sans prisme، تكون عندك l'appareil sans prisme. قلنا الشباب خاصك تكون عندك هنا، دابا قلنا 4.5، normalement خصها تكون 5. donc la cote اللي فيزينا اللي هي قلنا ديال par rapport 1 sur 4، 1 sur 4 خاصنا نلقاو 18، 18 جات هنا، يعني 18 2 متر، 2 متر اللي هي divisé sur 4، راه هذاك الشيء عطاتنا حنا 50 سنتيم. راه قلنا كنمشيو 1، هكا الشباب عقل مزيان، كنمشيو متر وكنطلعوا 4. حنا دابا هنا عندنا الفرق ما بين 18 و 20، 18 و 20 2 متر، طلعنا 2 متر يعني 50 سنتيم. 50 سنتيم هي هذه باش خاصو يرجع لل pieu، يرجع للجهة ديالو، البلاصة ديالو correcte باش يكون ال position ديالو. في هذه الحالة هذا حنا قلنا داخل ال pieu 10 متر وخاصو يرجع، ما يمكنش يرجع. حنا غير كنقولوا théoriquement باش نوريكم كيفاش كنحسبوا la pente، لان normalement قبل هذه الخدمة اللي كنديروا حنا كنديروا واحد الخدمة قبل، كنديروا واحد الخدمة راه هي en général كدار في جميع خدامي، كيكون واحد ال gabarit ولا واحد ال frame. دابا انت عندك ال terrain هنا، قبل ما تبوزي عندك اصلا كتحط ال point الاول اللي هو l'implantation ديال ال pieu. كيكون عندك واحد ال frame، حنا غنشوفوا ال vue en plan ديال داك ال frame. ال frame قبل ما نبوزيو les pieux، هذاك ال frame كتكون هكا. هذه كنشوفوها vue en plan، نشوفوها vue en plan، كنشوفوها من الفوق. كيكون ال pieu هنا وكيكون pieu واحد اخر الفوق. هذه vue en plan، هذا راه الفوق وهذا لتحت. استوعبوا معايا مزيان، والشباب اللي يلاه بادي ما فاهمش ال vue en plan باش يفهم شنو ال vue en plan. ال vue en plan هذا ال vue هذا، غنشوفوا ال section دابا. هذا vue هكا، انا ندير لكم ال section باش تفهموا كيفاش ال vue en plan. هذا ال vue من الفوق وهذا ال section ديالو من التحت تقريبا. pieu كيكون هكا وال pieu الاخر كيكون بلاصة ال gabarit الاخر كيكون هكا تقريبا، مفهوم؟ دابا هذا كيكون تحت، باش مني كيديروا هما ال pieu كيديروا هكا بحال هذا الشكل. ها هو هنا، كنديروه هنا وكنديروه هنا. هذا gabarit كيكون من الحديد، مصوب بالحديد. علاش؟ باش يسهل عليهم هما الخدمه، باش نخدموه، باش une fois الا حتى وصلوا ودقوا وداروا ال battage ديالو ما يبقى فين غيتحرك، غيبقى شاد هنايا. هذا كي gabarit كيتحط مزيان. قلنا هذا هو ال gabarit، كيكونوا هما دايرين مثلا هنا 2 متر مثلا، وهنا كما قلنا 1 sur 4 2 متر. راه شحال غنطلعوا الشباب؟ 8 متر. برافو، 8 متر، 8 متر باش كنطلعوا. يعني هنا عندك كيحطوا 8 متر، كيحط هاد ال gabarit كنبوزي هو الاول قبل لا يهز ال pieu. عاد ديك الساعة ملي كيهز ال pieu كيحطو هنا وكيباتي ولا كيدق داك ال pieu، كنفيريفيو معاه les côtes هنا par rapport قلنا كما قلنا بال reference line. reference line اللي كنفيزيو، ما كتلقاش واحد الفرق اللي هو كبير فيما كانت stationné l'appareil. وانا غنجي لهاد الحالة ديال l'appareil، الا عندك فين stationner en face، هنا عندك شي point perpendiculaire مزيانه، عندك هنا مزيان، عندك هنا مزيان، باش تسهل عليك الخدمة ك topographe. ما عندكش ماشي مشكل، لان ما غتلقاش، ما عندكش، لان ال terrain كيحكم عليك، لان غتلقى grue هنا، غتلقى الخدمة هنا، غتلقى الخدامة هنا، حاطين لك الحديد هنا، حاطين لك العجب الكحل هنا. ال chantier راكم عارفينو كيدير. الا لا بغيتي تقول لهم نيطوايو لي داك العجب واش نحط هنا، هذيك ثاني حاله خاصه. وبالنسبة les total stations راه تخدم به ال sans réflecteur light، ضروري من ال sans réflecteur light هنا. الا لا عندك كما قلنا واحد ال prisme tape تلصقها تما، وهذه حاجة اخرى عاوتاني راه كنا تكلمنا فيها. قلنا l'appareil هنا reference line A B هما عندك théorique. هذه déjà قلنا كتامبلونتيها sur terrain، ما عندكش مشكل. هذه référence ديالك كتلقى قلنا 4.5، normalement خصك تلقى 5، قلنا 50 سنتيم خصك تزيد. هنا السؤال كيتطرح: كيفاش غنعرف ال centre ديال الفوق وانا واخد بال réflecteur light واخد هنا؟ كيفاش غنعرف ال centre هنايا؟ هذا هو السؤال المهم اللي كنطرحوا عليه واحد الصديق، وقلت له راه ماشي صديق، راه على برا، ربما ingénieur هذاك اللي كيتكلم معايا المساله. قال لي كيفاش بالنسبة لل poteau؟ هو تكلم على ال poteau، قلت له احسن من بعد ونشرح ان شاء الله هذا الموضوع هذا باش كل شيء يفهم. حنا عندنا الغرض هو كل شيء الشباب يفهم. غير ما تنساوش j'aime، تكومونتي ودير subscribe channel باش يوصلك، وتفعل الجرس باش يوصلك الفيديوهات. هذا السؤال: باش غنعرف انا هنا وانا كنضرب غير في الجنب ديال les pieux، باش غنعرف ال centre؟ غادي يقول لي واحد ال pieu هنا، غتضرب هنايا، غتزيد هذيك la distance هنايا. باش غتزيد la distance نتايا؟ انت ضارب من الجنب، باش غادي تزيد la distance؟ اللي غادي تزيد la distance هنايا باش تطيح في ال centre، انت من الجنب، انت اصلا غادي يولي تخلق لك واحد المشكل ديال 4.5، ما بقاش عندك 4.5. هاد 4.5 الا كنتي قلنا هنا، الا كنتي en face، الا ستاسيونيتي l'appareil en face، انت دابا خديتي هنا، مشى لك ديك 4.5. لا ولا عندك هنايا، راه اللي خديتي هنا راه غتولي تاخذ في ال point في ال reference line، غيولي عندك هنا مع ال reference line ديالك اللي كنا قلنا هو هذا، هو هذا اللي هو هذا مثلا، هو هذا، باش نكونوا spécifiques، هو هذا. غيولي عندك هنا، خديتي هنا، غتعطيك l'appareil ال reference line ديالك ولا ال delta O، غتعطيك هذيك 50 سنتيم اللي كنا 54، اللي قلنا 54، بقات لك 50 سنتيم، راه يعطي لك هنا. donc ما بقاش عندك 54 اللي خديتي في الجنب، 54 الا كنتي في ال centre. خاصك تكالكولي عاوتاني delta L وال delta O. هذا سؤال باش تجبد ال centre. خاصك تجبد ال centre، ديك الساعة دير ال centre عاد باش يمكن لك تحسب les pieux، l'inclinaison ديالو، ال delta O ديالو، ال delta L وال positionnement ديالو شحال. هذا السؤال غنخلي لكم الشباب تجاوبوا عليه في ال commentaire: كيفاش تجبد هذا ال centre هذا وانت عندك l'appareil ما مستاسيونيش en face معاها وما مستاسيونيش في هذه الجهه، مستاسيوني من هنا، وعندك واحد ال pieu؟ اللي هو داير هكا وخديتي هذا ال point، كيفاش غتجبد هذا من هنا باش تحسب ال point ديالك وتعرفوا بالضبط بال reference line فين جا وت poser ال pieu. تحياتي الشباب، ال part الثاني ان شاء الله غنجاوبوا على هذا السؤال هذا. وباش ما امكن دير j'aime، partager مع صحابك و commenter. وعلى فكرة الشباب، هاد السبوره راه ما دياليش، هاد السبوره ديال الدراري ولادي، استاذنت معاهم باش نستعمل السبوره. انا ماشي معلم، انا ماشي استاذ، باش الشباب يرخفوا شوية على الخاطر ديالهم، لان بزاف الشباب كيعلقوا شي commentaire ات في ال social media ما هياش. انا كنحاول ما امكن partager داك الشيء اللي كيعرف هذا العبد مع الشباب اللي غادي يلقى هذا الشيء في ال terrain، وحتى الدراري الحريفيه اللي ما عمرهم لقاو ولا طاحوا في des cas بحال هادي. تحياتي الشباب، تهلاو ونشوفكم من بعد.